السلام عليكم يا هنا. الحلقة 13 من اعرف تاريخك في دقيقة. الليلة هتلا الوسيم لاي زول. الملك الوسيم ده هو الملك السوداني هتلاننسا ابن تهارغا ابن بعانخي ابن كاشتا. يجيك واحد ملقوط يقول لك يا عثمان وشنو ما عارف، خط الصورة دي قدامنا قدامه بس في وشه بتاع جدا الوسيم ده، ويبتسم له ابتسامة هجوم العمالقة وامشي. وممكن يجيك واحد تاني من اتجاه تاني برضه نفس الحكاية، يقول لك الحضارة مشاركة. لا لا ما مشكلة، برضه خط الصورة دي وقت ما الضحكة وخليها على الله. المهم جارك ساي في الفطور لو اداك كوباية عصير فاكهة مانجا وطلعت كركديه خدها عليه. واي زول بيجي بغلطك في اتلارينسا ده طلعوا له، هاي طلع له الصورة، طلع له الصورة. المهم جدا ده حكم الامبراطورية الكوشيه بعد وفاه عمه تانوتاماني في القرن السابع قبل الميلاد. واي زول اي زول يسالك منه قاعد وين وصف له متحف السودان القومي طوالي. ده ملك ود ملوك كوش اصل الحضارة.